السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما ننساوش كالعادة باش نصلي على سيدنا الحبيب صلى الله عليه وسلم، ألف صلاة للتزيه، امين يا رب العالمين اجمعين يا رب. وما تنساوش بجدكم بجاه ربي كي تدخل تتفرج على الفيديو، ربي يبارك لكم، اعمل لنا abonner باش تكبر ال chaîne نتاعنا، وبكم انتم ديما نوصل كما قلت لكم. وما تنساوش تعليقاتكم راهي ياسر مهمة. مرحبا بالناس الباهية اللي تدز معانا، كلش بيك وحدك يجي حبان، جيبهم ويجاو تلموا في الحوش الدار، معاك سنقور المهف، دير لي like و abonner. باش نحكيو على كادوريم يا ربي بكل حب وبكل احترام، باش ننقد معناتها السيد هذايا وينه نقطة استفهام. كنت نرى فيه يعني ديما يعمل في الخير، وما فماش حتى اي فيديو ما ريتوش قاعد يعمل في الخير في تونس سواء ولا خارج تونس ولا البرة ولا في l'Europe، في اي بلاد مهما كانت صفتها. يعني الانسان هذا يعمل في خير مش كان في تونس بركة، في جميع البلدان، يعني حتى في افريكان، في غزة. وتنوريكم معناتها بال preuve معناتها الحقيقة نتاع ربي. اني نحكي من المنظور نتاعي شنو اللي اني ريت، اني انسان متفرج كيفي كيفكم، معناتها نشوف في حاجات ننقلهم معناتها على السوشيال ميديا ونحكي عليه الشخص هذاك، شنو الحاجات عملهم. نلقى في برشا ناس يسبوا فيه البشر هذا، يسبوا فيه ممكن على التاتو نتاعو، حر زاد هو حر، بدنه حر فيه، يعمل تاتو، يعمل بلوطه، يعمل اللي يحب يعمله يعمله، باش يحاسبوا كما قلت لكم يا ناس اللي تتفرجوا فيا. بربي افهموا، بجاه ربي، بجاه ربي، بربي افهموني، راهو الانسان باش يحاسب راهو ربي سبحانه. انت شكونك باش تنقد البشر هذاك؟ وتنجم تنقد انت اي انسان بكل حب وبكل احترام، هو جي سبك، جي تحلق قدرك، جي مانيش عارف عمل لك حاجة خايبة، والله نقولوا normal باش تدافع على روحك حاجة عادية. mais انسان ما ضرك، ما ضركش، ما عمل لك حتى شيء وتسب فيه وتقشتل فيه في لبسه حتى بفلوسه، معناتها ربي يزيده، تقشتل فيه هذيك مش تذهب ولا هذيك مش كذا. برجولية حاجات هذوما الحقيقة نتاع ربي، ولا راب ما عرفش يربي، هو ما عرفش يرابي، حر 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 الانسان معناتها يرابي، عنده قداسة سنين الله. انت تجيب شنو ممكن ما تعجبكش موزيكته، معاك والله معاك، نقول لك شابو ليك. ما تعجبكش الفيديوهات اللي يعمل فيها معناتها في الكليبات مع نسيه وكذا، نقول لك معاك، اني معاك 100% زاد، خاطر الشيء هذا مش نتاع هو، راه ال système نتاعو système نتاع امريكا، نتاع امريكان، معناتها يعمل في حاجات هكا خارج عليه، اللي يعمل فيه هو راه خارج عليه، راه بالوشام نتاعو واللي هو وبدن هو جو احلى جو خارج عليه اللي يعمل فيه، راه الحقيقة نتاع ربي، وحر اختياره، معناتها اختيار نتاعو هو، امور كل انسان حر في اختياره. على كل حال هذا مش موضوعنا، نحن عملنا نقطة استفهام باش نحلوا قوس ما بين الاقواس باش نحكيو فيه تو حاليا مع كادوريم. شو ندخلوا احنا في الموضوع نتاعنا. كادوريم يعمل في برشا خير، شفتوا قاعد رمم في برشا مدارس، بسم الله ما شاء الله، فما مدارس طاحت وتكسرت وكذا، مشي رمم برشا مدارس وركحها من جميع ما نحكي لكمش وانتم تعرفوا الشيء هذايا. donc نستكثروا خيره البشر هذا هيك ولا لي، ما نقولش مش عامل علينا مزية، عامل مزية ونص برجولي. فما برشا رجال اعمال ما قاموش بالواجب كما عمل هو. فما برشا عباد تتساءل وتقول فما حكاية، مادام يعمل في الشيء هذايا هيك معناتها عنده غاية في تونس، يحب يوصل للحكم اللي يحب يوصل للكذا. هيك ناش تتساءل، يعني كيفي كيفكم راهو نتساءل كيفي كيفكم انتم بالضبط. لكن بعد ساعات نخمم نقول لا ما نتاكدش به. من بعد تالي تنوريكم اني فيديو مشي يطلع لغزة، طلع لبرشا بلدان اخرى، خاطر باش نقعد نحكي عليه البشر هذا عمل برشا خير، باش نقعدوا نحكيو عليه للصباح معناتها ما باش يجز الوقت. ماذا بيا اني ديما نطول في الفيديوهات نتاعي، ما نخليش ما نقعدش نكرر برشا في الكلام. donc juste حبيت نحل نقطة استفهام على البشر هذا. فما برشا عباد تتساءل اللي يحب يشد السلطة، يحب يشد كذا. اني من المعقودي impossible لو كان يحب يشد السلطة، impossible، خاطر هو طلع déjà مع نوفل الورتاني، ونوفل الورتاني سأله سؤال، قالوا انت تعمل في الشيء هذايا باش تحب توصل للحكم. قالوا يا نوفل ماهوش جوي الشيء هذا، وقال له قداش يخلص الرئيس الدولة في 35 مليون؟ قال لي يعني هذوما ناخذ فيهم مصروفي، معناتها مصروفي هذوما 35 مليون مصروفي. donc مش كي يدوا الفلوس، السيد يحب يعمل خير للبلاد نتاعو الاكثر الاقل، غير حاشاكم ولاد الحرام مش مخلينه في خير، وما عنده حتى شيء، معناتها لا عنده لا سرقه لا عنده لا نهبه، عباد تزايف في الفلوس نتاعو. معناتها ولينا نحن تو نحللوا، معناتها اني كيفي كيفك نحلل من جاب تشمني فيه من جاب فلوسه يا ودي، شم دخلني فيه انا من جاب فلوس نتاعو، شم دخلني فيه؟ ما هو جاب فلوس يحب يستثمرها في تونس، ويحب يعاون الشعب التونسي، ويحب معناتها يعمل مدارس ويعمل سبيطارات. يا خونا خلينا نشجعوا، اش بينا نفشلوا نحن؟ هي بلادنا ماشية وتوخر. تو بس سيدي نحطوا كادوريم على شيره، خلينا نخليه يرتاح طريف. سيدي سواق مان مثال، انا شيء قلت لك اللي ريت سواق مان هاو دخل فلوس، قال لك فلوس مضروبه، فلوس كذا، في الاخر بكل كي المحامي ايد وقالوا ما عنده حتى شيء، اموره هاني، اموره valable، لان الراجل فد والتيقر وقال لك اسمح في الفلوس خليهم عندكم وهج وروح على روحه، مشي لبلاد اخرى. لكن غاضته قال لك باش نستعمل معايا هيك. donc ما شوية عقل زاد يا رسول الله. مش نطول عليكم برشا برشا الاولاد، باش نفريكم نحن juste فيديو صغيرة وباش نحللوا على السيد هذايا بكل حب بكل احترام فاش قاعد يعمل، لا اكثر لا اقل. نتفرجوا كل كلمة بعضنا ونحللوا الكلمة نتاعو سيدي. ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر. نشكر الأخ الحبيب ابن تونس الخضراء كادوريم لوقوفه مع إخوانه في قطاع غزة في ظل الظروف الصعبة وإغلاق المعابر وعدم السماح لدخول القافلة. صبرا يا غزة صبرا، أنت قلعتنا الحرة، والله سيوفي الوعد أن بعد العسر يسرا. صبرا يا غزة. ما نعرفش هناك نزيد نحطوا نقطة استفهام، معناتها هو تو يعمل في الخير في جماعة الغزة، معناتها هو باش يولي معناتها شاد السلطة غادي كيا، c'est impossible. هذايا لغة خر طر الحقيقة نتاع ربي، معناتها لا تخدم ولا تخلي شكون يخدم، الحقيقة نتاع ربي معناتها هذا فاش قاعد نرى فيه، معناتها لا تخدم لا تخلي شكون قاعد يخدم. برجولية شيء يأسف الحقيقة نتاع ربي، ديما نحطوا نحن نقطة استفهام. البشر معناتها يعاون في الخير ويعمل في برشا خير، معناتها أني نحكي لك ننقل في واقع أنا نرى فيه بعيني، أني مانيش اعلامي ولا مانيش حتى شيء، راني انسان بسيط كيفي كيفكم، نرى في حاجة ننقل فيها كيما هي ونحكي فيها بكل حب بكل احترام، وما عمري ما نطيح قدر حتى اي انسان. وربي والمعبود البشر هذا راني لا نعرفه لا من برا لا من قدام، قسم بالله العلي العظيم نتحاسب يوم القيامة ما نعرفوش البشر هذايا، نعرفوا كيفي كيفكم على التصور ولا على الفيديوهات اللي يهبط فيهم وعلى الناس الخير اللي يعمل فيهم، ما عندي معاه حتى اي علاقة. ولا الفيديوهات اللي عملتهم الكل كي معناتها على الناس معناتها بكل حب وبكل تقدير، اني ما نجمش نجرح حتى اي انسان ولا باش نسب اي انسان. اول حاجة نخاف ربي، اني كي نرقد يلزمني نرقد مرتاح، كي نرقد يلزمني نرقد مرتاح، نخاف ربي، نرقد معناتها الناس بكل حب بكل احترام، وهذا حقه زاد الانسان، هذا حقه، ما نزيدش عبد يزيد يعمل الخير باش نزيد نسبوه، حرام حتى عند ربي حرام. لكن يا خويا هو فلوسه حلال فلوسه حرام، هذاك بينه وبين ربي سبحانه، بينه وبين اللي خالقه ربي اللي هو باش يحاسب. افهمها الحكاية هذه، ربي سبحانه هو اللي باش يحاسب، ماناش نحن نجمو ننقدوه البشر هذاك، ما غير زاد سب امه، ما غير سبوه، ما غير باش نسبوا له عرضه. نقرا برشا كومنتات والله شيء حسم، قسم بالله العلي العظيم شيء حشم يا الاولاد. نحن نقولوا كان ربي يهدي، ومن المنبر هذا نقول لكم ربي يهديكم وربي يعطيكم الوقت الطيب، وربي ينجح كل اي انسان في كل اي بلاد مهما كانت الصفة يا ربي. ما تنساوش الاولاد، بارك الله فيكم، ونقول لكم الساعة المشاهدة متاعكم وعلى تفعيلكم على القناة متاعنا. ربي يبارك لكم وبكم انتوما بقدرة الله على السميع ديما نوصلوا. وما تنساوش بجدكم بجاه ربي كي تدخل تتفرج على الفيديو، ربي يبارك لكم، اعمل لنا abonner باش تكبر ال chaîne نتاعنا، وبكم انتوما ديما نوصل كما قلت لكم. وما تنساوش تعليقاتكم راهي ياسر مهمة. ميرسي وربي يخليكم ويعطيكم الف الصحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.